هذا المجال في خطر كاع الجزائر، في خطر مليون ونص شهداء. رجلة، شهامة، قوة وأناقة، ما شاء الله عليك يا عنتر الشاوي، ويا مفخارة صدرات ورجال بلادي. يا ما عطيت لبلادك، ويا ما ضحيت مع أصحابك ورجعت الفريق الوطني في مكان عالي، ورفعت علم الجزائر في السماء العالي، رديت البسمة للشعب اللي كان يعاني من الرعب، ومسحت الوجع من القلب، ونسيتونا في الشقاء والتعب، ونحيتونا على خاطرنا. الله يعطيكم الصحة والرضا يا أسود الملاعب، جيلكم خير وما يتنسى، والتاريخ ما كتب عليكم محال يتنحى. رسختوه في الرخام بالذهب، وخليته في الأذهان صورة المحارب، مسحتوا لنا دموع القرح، وبدلتوهم لنا بالهبال والفرح، وخرجتوا الشعب يمرح، ونسينا كل ما كان بيناتنا يجرح. اللي درتوه مازال يبان ويحمر الوجوه، واللي شافكم تقول شاف خوه، ولا واحد من اللي يعزوه. من حقك اليوم تفخر وتتمخطر بعد ما قمت بالواجب لبلادك، وزدت للجزائر العزيزة شان وعزة وقدر. من حقك نسرجوا لك العود، ونلبسوا لك برنوس أرجاز الموهوب، ونطلقوا في خاطرك رنة البارود، ونهديوا لك وسام أكبر بطل الحروب، عنتر المرغوب، يا مفجر القلوب تبقى للأبد خونا المحبوب. خاطر عمرك ما تلعبت بالألوان الوطنية، واخترت الجزائر في وقت الضيق والنية، وجيت صغير وصبرت مع خاوتك حتى صرت كبير، وكبر شانك في عيوننا بعد ما حمرت لنا وجوهنا بالروح القتالية، وزعزعت ديورنا وبلادنا من أم درمان، لما دفنت الفراعنة في أرض السودان، وبضربة صاروخية جبتها وين يسكن الشيطان. ضربنا في الأرض حكمها، ضربنا في السماء حكمها، نعم ضربنا وين الشيطان ما يجيبهاش. قولها وعاودها، واخبطها في وجه الغيورين اليوم وغدوة. بوم، قولها واحكيها للأطفال، ووصيهم يبلغوا عليها كل الأجيال. قول لهم أن عنتر سيد الشياد، وما يتقارن إلا مع الكبار كابن شداد. يحيى عنتر وتحيا الجزائر. في 1 2 3 في 1 2 3 في 1 2 3